السلام عليكم اخواني اخواتي متابعينا الكرام. كما شفتوا هذه هي الكحبه الناشفه اللي سمعتوا دروك. هذا هكذا تكون الصوت ديال الكحبه الناشفه. وكما تعرفنا في الفيديو اللي قبل على الكحبه العامره السعال النخامي، هذا السعال الجاف. انتم تشوفوا معايا البليكسيل السعال الجاف والتهيجي، هذا للبالغين والاطفال من عامين للفوق. نقدروا نعطيو هذا السيرو زوين بنكهه الكراميل. دابا نديرو فيديو طويل عليه نتعرفوا عليه بالتفصيل. هذا ارخص سيرو بالنسبه للسعال الجاف، الثمن ديالو انتم غتشوفوه معايا. والى فيديو اخر ان شاء الله.